اليوم العشاء من وين؟ من عند Chicken Station بالشارقة. جبنا 14 فروجة نتناقش فيهم، بعدين رح ندخل بهالصينية اللذيذة هاي. نقول بسم الله الرحمن الرحيم، نفتح ونفرجي. يا ويلي، شايفين على هالمنظر هاد؟ نسمي بسم الله وندوق. بس جيتوا لهون وجربتوا هالاكلات كثير رح تدعوا لي. الاسعار already عليها خصم 50% في المنيو. هلا بنجي على قسم الحار. شوفوا الدجاج محقون حقن بالحد. اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمد رسول الله. بدنا نلحق ناكل على السريع مشان نروح نصلي. نغطي البطاطا بال barbecue sauce. اها ال crunchy roll يا جماعة، هي شلون بدي لكم اختراع العصر، العصر ولا المغرب. قلبي فرفح. بدي فرجيكم اشو فيها حبشكلات يا لطيف. شايفين؟ انا مداوم عندك خلص. هلا اجى دور ال crispy، في صنفين، قسم عادي وقسم الحار. هذا المطعم بفترة قصيرة وصل تقييم 4.9 من 5 على Google Maps. هلا وصلنا على strips الحار نار، قاعدين برا عنده قعدة خارجية كتير حلوة. بسم الله. على فكرة موجودين على طلبات ونون. وهيك الحمد لله رب العالمين يكون خلص عشاء اليوم، عشاء خفيف نظيف، ما تقلنا بدنا نروح نتعشى مع الشباب. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو، وكالعادة يا سادة الصلاة على الحبيب تجلب السعادة.